نحكيو على مونديال كرة الطايرة في اليابان. 8 هزايم متتالية خديجة للمنتخب الوطني التونسي. فعلا مشاركة رافقتها 8 هزايم متتالية وبرشا حكيو على الهزايم هذه. احنا باش نحكيو على مسيرة المنتخب في المونديال ككل. مونديال اليابان الكرة الطايرة منتخبنا الوطني يعرف في البطولة هذه هزايم متتالية. نذكر بالنتائج منذ انطلاق البطولة. أول هزيمة كانت قدام المنتخب البولوني بنتيجة 3-0. الثانية قدام المنتخب الإيراني بنتيجة 3 مقابل شوط. خسر قدام روسيا بنتيجة 3-0. انهزم في المقابلة الرابعة ضد فنزويلا بنتيجة 3 مقابل شوطين. خسارة 5 ضد المنتخب الأرجنتيني بنتيجة 3 مقابل 0. ونفس النتيجة حسمت توقيت مبارياته قدام المنتخب المنظم اليابان إيطاليا والولايات المتحدة الأمريكية. منتخبنا تحول البارح لمدينة طوكيو العاصمة وين يلعب آخر 3 مقابلات ميزيدو ليه. احنا كنا اتصلنا بزميل توفيق العبيدي المكلف بالأعلام لدى الجامعة التونسية للكرة الطايرة اللي أعطانا فكرة شاملة على مشاركة المنتخب في المونديال هذايا. وكان حكي على الندوة الصحفية اللي دارت اليوم. نسمع شنو قال. المنتخب التونسي في 8 مباريات ما انتصر في حتى مباراة، ولكن يلزم يفهم الجمهور انه مصر هي الاخرى ما ربحت حتى مقابلة زي كذلك، باش يبين ان المستوى الافريقي مازال بعيد على المستوى الاسيوي والامريكي وخاصة الاوروبي. تونس نعرفوا في المباراة الاولى امام بولونيا كانت انهزمت 3 مقابل 0. نعتبرها اسوأ مباراة لانه المنتخب التونسي كي جاء الفارق التوقيت كبير ياسر 8 ساعات ومازال كي جاء وكان متاثر. في المباراه الثانيه امام المنتخب الايراني المنتخب التونسي كان اداه احسن شويه. المنتخب الايراني يلزموا يعرفوا ثم ناس يقولوا خسرنا حتى مع ايران ربحت اليابان. المباراه الثالثه كانت امام روسيا اللي هي البطله الاولمبيه 25-17 25-16 وخاصه الشوط الثالث كان بإمكان المنتخب التونسي باش يقتلعوا. انهزم بصعوبة جدا 29-27 حتى الجمهور الياباني ولا يعيط باسم تونس في الأخير نظرا للمقاومة الكبيرة اللي أظهرها في الشوط الثالث هذايا. وعلى ذكر الظاهرة هذايا تونس ديما في الشوطين الثاني والثالث تكون أحسن. المباراة الأخرى كانت مع فنزويلا. بالنسبة لي أنا شخصيا أعتبر أن تونس كانت بإمكانها باش تنتصر على فنزويلا وتاخذ 3 نقاط، ولكن للأسف الشديد كانت على أقصى تقدير تنتصر تونس 3 أشواط مقابل شوط واحد. ضيعت الشوط بصفة غريبة ياسر، الشيء اللي خلى عندها نقطة وحيدة فقط. ثم في المباريات الأخرى ثم فرق كانت أقوى من تونس لازم واحد يقول كما اليابان أمريكا. في الندوة الصحفية اللي دارت الساعة 10 صباحا بتوقيت تونسي كان المدرب فتحي المكور صرح وقال نحن حاولنا باش نقدموا أحسن ما عندنا أحسن مستوى، ولكن المستوى الكبير ياسر متاع الفرق اللي تقابلنا معها ربما المباراة الوحيدة اللي كنا نجم ننتصروا فيها هي مباراة تاع فنزويلا، ولكن سنسعى في ما تبقى من المباريات باش تقدم مردود افضل. كان هذا الزميل توفيق العبيدي يحكينا على المشاركه والتقييم للمشاركه التونسيه. غدوه تونس تلعب مع مصر والا الليله في الفجر ما 3 ودرجين بتوقيت تونس. نذكر اللي نهار 22 سبتمبر تونس تواجه استراليا والمباراه الاخيره باش تكون ضد كندا نهار 23 سبتمبر. توفيق العبيدي زاد كان حكينا على ملاعب يتالق برشا في المونديال هذا كيما حكينا على اسباب تغيب مروان قارسي. نسمعه. مروان القارسي اللي يعتبر احسن لاعب في المنتخب التونسي جاء نقص تدريب لانه في البطوله الافريقيه اللي صارت في مصر تعرض الى فيروس وبقى 27 يوم من غير حتى تدريب. حتى كي رجع ماهوش في الاوج العطاء، لعب في بعض المباريات الاولى لكن لقى روحه ما ينجمش. فبطبيعه الحال المدرب رتحه باش يلعب ولا ما يلعبش. بالنسبه لطبيب الفريق يقول نحن نحاولوا نعمل له يعني نظام خاص على اساس على الاقل يلعب في بعض المباريات الثلاثه الاخيره. لكن انا تكلمت وقال لي ما زلت مانيش في اوج الاستعداد نتاعي. الحمد لله انه نجا حمزه نجا كان في المستوى المرموق ويعتبر الآن في المرتبة 23 منذ بداية هذه الدورة على مستوى الضاربين لزماتشور. سجل كثير من النقاط من التوب كورة، هو يحتل المرتبة 23 عالميا، تعتبر مرتبة طيبة وربما يزيد يحسنها.
كان هذا الزميل توفيق العبيدي بالطبيعه كان يحكي لنا، عمل لنا ريكاب كامل للمشاركه التونسيه في مونديال الكره الطايره. زميلنا توفيق العبيدي كانت توفاه والدته في الاسبوع الفارط. تعزينا الحاره للزميل وصديق توفيق العبيدي، ربي يصبر وان شاء الله ربي يرحمها. توفيق العبيدي وصل المهمه نتاعو في اليابان مع المنتخب الوطني للكره الطايره، كان حاضر يمد في الصحفيين والاعلاميين بكل الجديد وبكل التفاصيل رغم حجم الالم وبفقدان والدته. ان شاء الله ربي يرحمها كما قلنا، وربي يصبر توفيق وكل العائله، وربي